أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة أفضل أدوار بالشطرنج الحديث مع الدور الفائز باكتساح بالمرتبة الأولى في سنة 2010 بين الجراند ماستر الأذربيجاني جاسيموف الذي كان أيقونة الشطرنج في أذربيجان ووصل إلى المرتبة السادسة في العالم، ولكن اختطفه الموت وعمره 27 سنة بعد هذا الدور ب4 سنوات بسبب مرض خبيث في المخ رحمة الله عليه، أمام البطل الروسي العملاق جرايتشيك الفائز مرتين بالميدالية الذهبية مع فريق روسيا في الأولمبياد، وحاليا في المرتبة العاشرة بين أبطال العالم. وهذا الدور أخذ هذه المرتبة لأن اللاعبين تألقا في هذا الدور الذي تأرجح بينهما، حتى جاء ملك جرايتشيك عندما وجد أن قطعه كاملة ولا تساعده في النجاة من هجوم قطع الأبيض التي تحيط به من جميع الجوانب، وأخذ حبوب الشجاعة وغزا معسكر جاسيموف، مما يذكرنا بالدور الخالد لكاسباروف أمام توبالوف الذي تكالبت عليه قطع الأبيض، ولكن قاد مسيرة إلى معسكر الأبيض حيث أعطاه مات رائعة. وربما هذا الدور هو أفضل دور في تاريخ الشطرنج. هيا نرى ملك جرايتشيك وكيف غزا معسكر جاسيموف، إنها مغامرة ولا أشجع. وإهداءاتي للفائزين في مسابقة الفيديو الماضي لجادو أحمد الزامل ميدو بيك فاعل خير ومن بهريم. فوجار جاسيموف الأذربيجاني بالأبيض وبدأ E4 ورد جرايتشيك C5، الدفاع استقلي، نايت F3 D6 D4 CD4 نايت D4 نايت F6 نايت C3 A6. تفريع نجدورف الشهير بيمنع القطعة البيضاء من الوصول للبي 5 وإزعاج الملك. بيشوب G5 E6 F4 كوين B6. وجود الوزير على المربع B6 بيدخلنا في تفريع البيدق المسموم، طالب بيدق البي2، والأبيض بيسمح للأسود بأخذ البيدق وبيلعب إما الA3 أو الكوين D2، ولكن جاسيموف فضل كوين D3. وفكرة هذه النقلة هي وصول الوزير سريعا من المربع G6 أو المربع G3 وH3 والبدء في الهجوم في جناح الملك. والأسود أخذ البيدق طالب الرخ، وبعد روك B1 كوين S3. فكرة البيدق المسموم الأسود بيفوز ببيدق في سبيل تنشيط القطع البيضاء، ودلوقتي مهمة الأسود هي تعبئة قطعه واللحاق في سباق التعبئة. والأبيض كمل F5 وبيبدأ الهجوم. بيشوب E7 بيعبأ قطعة ومستعد للتبييت، والأبيض بيحاول يعطله بFE6 ولابد من الأخذ. وبعد بيشوب E2 الأبيض أيضا مستعد للتبييت، وهنا عادة الأسود بيكمل بنايت C6 وبندخل في تفريع معقد، ولكن فضل لعب الكوين A5 بيربط الحصان وطالب ياخد على الE4 ويكشف هجوم على الفيل وأيضا على الحصان المربوط، ولذلك تراجع بالفيل وطالب يكشف هجوم على الوزير والوزير تراجع. ودلوقتي الأبيض والأسود مستعدين للتبييت، لكن استغل تفوقه في التعبئة وبيبدأ الهجوم فورا بG4. طالب يلعب الG5 ويحاول يهاجم الملك من عدة زوايا،
وخاصة من خلال الوتر المفتوح على الملك. والاسود كمل H6 وبيمنع المربع، لكن بيضعف مربع الجي 6. كوين H3، طالب يلعب الجي 5 ويهدد الحصان، والبدء لا يستطيع الأخذ لأنه مربوط على الرخ. وجرايتشيك أنهى الموضوع بنقلة جديدة روك H7. ودلوقتي الأبيض لا يستطيع التقديم لأن البدء هياخد ويكشف هجوم على الوزير لأن الرخ محمي بالحصان، ولذلك جاسيموف كمل بروك F1 وفاتته أحد الضربات التكتيكية الهامة. لو كمل بالنقلة الممنوعة الجي 5 طالب الحصان. ودلوقتي لو الاسود اخد البيدق طالب الوزير ممكن يقع في فخ بعد نايت E6 طالب الوزير، والوزير لابد ان يذهب للسي 6 لانه لو حاول يفوز بقطعة بكوين D7 طالب الحصان المربوط على الوزير وايضا طالب الوزير. الابيض هيفوز فورا بالنقلة الرائعة كوين H7 فاز برخ، وبعد الاخذ هيكمل بيشوب B5 تشيك، والملك ليس له اي مربع امن ولا يوجد غير الجي 6، والابيض بياخد البيدق بتشيك ميت. على اي حال جاسيموف ما شافش النقلة الجي 5 وكمل بالنقلة المعتادة روك F1، والرخ بياخد عمود مفتوح على الملك، والاسود بيكمل في سباق التعبئة بنايت سي 6 طالب الحصان، والحصان اخد والاسود اخد بالوزير طالب بيدق الاي 4، والابيض كمل في هجومه باي 5 طالب الحصان، وبعد الاخذ كمل بقوة بيشوب دي 3 طالب الرخ، والاسود في حيرة. فلو تراجع بالرخ الابيض هيقوي هجومه بجي 5 طالب الحصان، والبيدق اصبح مربوط مرة اخرى على الرخ ولابد من تراجع الحصان. وهنا الابيض هياخد المبادرة القوية بنايت اي 4، وله عدة طلبات منها الكوين H5 تشيك ثم الروك F7، والابيض له هجوم قوي للغاية، ولذلك الرخ لم يتراجع انما كمل E4 وبيغلق الوتر. وهنا جاسيموف قام بالتضحية نايت E4. هذه التضحيات بتعتمد على ان الابيض متفوق في التعبئة وقطعه في اماكن ممتازة، بينما الاسود ما زال بيعاني من عدم تعبئة قطع جناح الوزير وايضا ملكه في المنتصف. على اي حال الاسود قبل التضحية شاكرا، وفائدة هذه التضحية هي فتح العمود امام الرخ، والابيض بدأ هجومه فورا بكوين H5 تشيك كينج D7، وهنا لعب نقلة رائعة روك D1. الرخ على نفس العمود مع الملك، والحصان مربوط على الرخ، وطالب الروك F7 ويربط الفيل ثم يكمل ببيشوب B4، والفيل لازم يسقط والابيض هيفوز، ولذلك الاسود نجا اولا بالرخ. وهنا جاءت الفرصة الثانية للابيض للفوز بنقلة زي روك F7 بيربط الفيل وطالب البيشوب B4، ولابد من استرداد القطعة بهجوم قوي على الملك. ولكن جاسيموف ما لعبش الروك F7 ولكن كمل بالنقلة التي تبدو قوية للغاية بيشوب F4. اولا بيخلي قطعة بين الرخ والملك على العمود، وايضا الفيل بيمنع الملك من الهرب عن العمود، ودلوقتي بيهدد باخذ الحصان وتهديد الوزير مع كشف كش للملك ويفوز على الفور. ويبدو ان هذه النقلة بالفعل قوية، ولكن جرايتشيك وجد حل سحري اعطاه المبادرة وحل كل مشاكله ببيشوب B4 تشيك. ودلوقتي الابيض يجب ان يكون حريص للغاية، فلو تحرك بالملك بكينج E2 هيخسر فورا بنايت C3 تشيك، والنقلة الوحيدة هي كينج F2، وهنا الاسود هيلعب كوين C5 تشيك
بهجوم مزدوج على الملك والوزير ولابد من التكسير، والاسود بيكمل نايت جي 1 تشيك، روك جي 1، وهنا بياخد الوزير ايضا بتشيك ويخرج فائزا برخ وبيدة ويفوز. وبالطبع جاسيموف ملعبش الكينج اي 2 انما دافع بالنقلة سي 3 طالب الفيل، والاسود اخذ بالحصان، ودلوقتي لا تصلح البيشوب اي 4 تشيك لان الاسود هياخد الرخ ويكشف كش بنفسه، والاسود هيخرج فائزا بقطعتين ويفوز بالدور. ولذلك لا يوجد غير البيشوب دي 2، والفيل عاد خائب الرجاء، والاسود له قطعة وبدائين ولكن ما زال متخلف في سباق التعبئة، وملكه في موقف خطر للغاية على نفس العمود مع الرخ، والقطعة البيضاء مستعدة للهجوم فورا على الملك. ودلوقتي الاسود اذا استطاع تعبئة قطعه هيخرج فائزا بقطعة وبدائين ويفوز، لكن يجب ان يكون حريص للغاية. فلو لعب مثلا نقلة زي الكوين دي 7 طالب الفيل هيخسر فورا بروك اف 7 تشيك، وبعد كينج سي 6 الابيض هيكمل بالنقلة القوية روك سي 1 وبيربط الحصان وطالب يفوز بقطعة، والاسود لا يستطيع اخذ الفيل لان الابيض لديه النقلة الرائعة كوين اي 5. اولا طالب بيدق الجي 7 وطالب الحصان، لكن الاهم هيوقع بالملك في شبكة المات بروك سي 7 تشيك، والملك لن ينجو ابدا. اذا الكوين دي 6 نقلة سيئة، وجرالتشيك كان حريص للغاية ولعب افضل نقلة كوين دي 5. بكده بيغلق الصف على الوزير، وفي نفس الوقت طالب التكسير وطالب يفوز بقطعة، لكن الابيض قطعة نشيطة للغاية وكمل روك اف 7 تشيك كينج سي 6، وهنا لعب روك سي 1 بنفس الهدف وهو الفوز بقطعة، ولذلك الاسود لا يستطيع التكسير لان الابيض هياخد ببساطة والاسود هيفقد قطعة لا محاله. بينما لو حاول يفوز بالفيل هتجي النقلة المعروفة كوين اي 5 والملك هيتلقى المال، ولذلك الملك ارتدى ثياب الحكمة وترك القطعة ولعب كينج بي 7 وله مربع هروب للخلف، والابيض حاول يمنعه من الهرب ببيشوب اي 3 تشيك، والملك وحيد بيواجه القطعة البيضاء بينما قطعه خاملة في الصف الاخير، وذهب للاي 5 والابيض زود آلامه باي 3، ويبدو ان الاسود هيتلقى المات. فلو حاول يكسر الوزيرين الابيض لن يبالي وهيكمل باي بي 4 تشيك واسترجع القطعة، وبعد كينج بي 4 هياخد الوزير وطالب مرة اخرى البيشوب دي 2 ويفوز بالحصان، والحصان لا يستطيع النجاة بنايت دي 5 لان الملك هيقع في شبكة المات ببيشوب سي 5 تشيك، ولا يوجد غير الكينج اي 5، وهنا الرخ هيعود للاف 2 ثم الروك اي 2 تشيك والملك لن ينجو، بينما قطعه ما زالت عاجزة عن حماية ملكها، ولذلك الملك اعتمد على نفسه بالنقلة المفتاح اللي هتذكرنا بدور كاسباروف وتوبالوف كينج اي 4. الملك ترك كل قطعه وذهب ليلتقي بالملك الابيض، وهتكون مقابلة دامية، والابيض سعيدا اخذ الفيل طالب الحصان، والاسود فاز امامها بقطعة اخرى بل وبيحمل الحصان وطالب المات، والابيض حاول يكمل في هجومه بكوين اي 5 تشيك كينج بي 3. الملك بيتقدم الى معسكر الابيض، والابيض اصبح في موقف سيء، فالاسود متفوق بقطعة وبدائين وطالب المات وكذلك طالب قطعة، والابيض لو حاول ينجو بكينج اف 2
هيخسر ايضا بكوين E2 تشيك، والملك لازم يبتعد، والاسود هياخد القطعة بتشيك بل بهجوم على الرخ، والاسود هيصبح له 3 قطع زائدة ويفوز ببساطة. ولذلك الابيض لابد ان ينحني للريح وكمل روك C3 تشيك وبيضحي بفرق، والاسود اخد سعيدا بتشيك وطالب الفيل. بيشوب D2 طالب الوزير، الاسود لعب B6 طالب ايضا الوزير، والوزير اخد البيدق كوين E5 تشيك كينج G1. ودلوقتي الاسود متفوق برخ وبيدق، لكن قطعه ما زالت خاملة، ولذلك لعب النقلة الشجاعة بيشوب B7 بيترك فيل في سبيل تنشيط الرخين، والابيض اخد الفيل، لكن الرخين دخلوا اللعب وبدأوا بروك G8 بيربط الفيل، وطالب كوين D4 بهجوم مزدوج على الوزير والفيل، ولابد من التكسير، والاسود بياخد ويفوز. والابيض حاول يسترجع ذكرياته القديمة بروك F3 تشيك، ولكن الملك مصر على التقدم بكينج A2، والرخ تراجع وبيحمي الفيل، والملك كمل في مسيرته المظفرة بكينج B1. ودلوقتي لو الرخ وصل للC8 هيكون الملك الابيض في عداد الاموات، والابيض حاول يائسا بكوين F3 طالب الكوين B3 تشيك، لكن الرخ وصل لهدفه طالب روك C1 تشيك ميت، لان الفيل لا يستطيع الاخذ لوجود الرخ، والوزير بيحاصر الملك، والابيض لعب يائسا كوين B3 تشيك، والاسود تراجع فرحا بيدافع عن ملكه وطالب الوزير، وطالب ايضا النقلة القاتلة روك C1 تشيك، والابيض لا يستطيع الدفاع بنقلة زي الكوين E3، لان بعد كوين C1 تشيك لا يوجد غير الكينج E2، وهنا الاسود هينهي الدور بروك D2 تشيك كوين D2 روك C2 ويربط الوزير، والاسود بيفوز. ولذلك الابيض غاضبا اخد الوزير بتشيك، والملك اخد، ودلوقتي ظهرت الرؤية الاسود له فرق وبيدق، وبيهدد بروك C1 تشيك، او ربما يعذبه قليلا بروك C4 وياخد بيدق من البدقين، وله بدقين سالكين ويفوز ببساطة. ولذلك جاسيموف سلم بعد ان لعب دورا ولا اروع. ولكن لا ننسى شجاعة الملك اللي ذهب من مقره مترجلا حتى وصل الى معسكر الابيض وحسم الدور وحيدا. تحية للملك الاسود وتحية ايضا لجاسيموف، والاتنين اخرجوا لنا افضل دور بوضوح في سنة 2010. واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.